افين واش سمعتي اخر الاخبار؟ ويي يلاه شفت شي زواج بال contrat ولا ما نعرف. بغيت نعرف انا هاد ال contrat غنسني واحد l'ANAPEC ولا عند العدول؟ وعرفتي لا نوضتي توجد لك الفطور مع الصباح غتمشي لك عند مفتش الشغل. الزوينة هي نهار تكون خاطب تبقى تقول لصحابك راه عندي واحد stage embauche مع واحد خيتي، السيمانة الجاية عندي l'entretien مع باها. انا جاوني غير تضامنوا مع صحاب التعليم وداروا الزواج بالتعاقد تا هو. تا نهار تمشي تخطب شي وحده غتبقى عليك اخويا انا عندي expérience تاع 4 سنين، عامين مع بوليسي وعامين مع طبيب، انا دابا كنطمح في شي مهندس. اجي بعدا هاد ال contrat هادي فيها ال déclaration ديال la CNSS؟ محال، غير هي الا ولدتي معاها راه عندك accident de travail، غير عول على contrat CDI.